السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه هي الحصيلة اللي حصلت أنا والبنية ديالي اليوم. أنا نوريكم أخوتي، يعني هذا الشيء هذا راه باقي الحمد لله، يعني شي أحجار يعني خصني نغسلها نشوفها كيفاش دايرة، سبحان الله العظيم. يعني اخوتي، المهم هذه الحصيلة ديال اليوم اللي بانت ليا مزيانه، المهم راه غادي نخليها ونوريها لكم ان شاء الله. اللي بانت ليا احجار يعني عادية سارميها ان شاء الله. انا اللي بغيت نوريكم ان شاء الله هذه الكمية اللي حصلت عليها انا والبنية ديالي ان شاء الله، وان شاء الله سأوافيكم ان شاء الله بفاكهة التنين ان شاء الله. ان شاء الله سأوافيكم بفاكهة التنين وهاد الاشجار، يعني التين. نحماق عاوتاني على الزراعة اخواني اخواتي صراحة. والتين الشوكي، وهذا التين الشوكي. هنا فروع ديال فاكهة التنين. اخواني ان شاء الله سأوافيكم ان شاء الله، ابقوا معنا ان شاء الله، سأوافيكم ان شاء الله. من غادي نغسل هاد الحجارات هادي ان شاء الله، غنوريهم ان شاء الله. ميعادنا ان شاء الله في المساء ان شاء الله.